صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اليوم حلينا ضيوف على المقرئ المعروف والمشهور السي عبد الكبير الحديدي. احنا الان معاه في المسجد ديالو دقائق قليله قبل اقامه الصلاه ان شاء الله. هو واحد من نجوم يعني شهر رمضان الحمد لله للمسجد ديالو. كيعرف اقبال كبير وكبير جدا ديال المصلين من كل صوب وحد باش يجيو يصليو من وراء صلاه التراويح. السي الحديدي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. بدايه نعرفوا شكون هو السي الحديدي. بداية شهر مبارك، أسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم الصيام والصلاة ونطلب الله سبحانه وتعالى يتقبل منا الأعمال كلها في هذا الشهر المبارك. عبد الكبير الحديدي هو واحد من القراء أو من الشيوخ اللي برزوا في مدينة الدار البيضاء، ونسأل الله عز وجل أن يكون العمل خالص لوجهه الكريم. من مواليد إقليم الصويرة، من قبائل الركراكة. يعني درست في بلاد في المدارس العتيقة وتعلمت القرآن على شيوخ عدة، وأسأل الله عز وجل أن يكون العمل خالص لوجهه الكريم. نعم، يعني أنت شياضمي. نعم، أنا شيضمير كراكي رجاوي. هذاك يتقلقوا منك الوداديين. لا بالعكس. السي الحديدي في لحظة من اللحظات فقد الصوت ديالو، بغيناك تقربنا من هذه القصة هذه. وحقيقة هذه من الأمور اللي شاء الله عز وجل أن تكون في حياتي، وهي يعني بالنسبة لي ليست يعني بمعجزة ولا بشيء يعني خارق، ما دام أن الله عز وجل قادر على كل شيء. فعلا قد أصبت بمرض، والقصة معروفة وأصبحت معروفة عند كثير من الناس، وتعذر علي يعني الحديث ولا الكلام، ولكن بمشيئة الله عز وجل في فترة يعني من فترات شاء الله عز وجل أن يرد هذه النبرات إلى مكانها كما كانت باليقين والدعاء وبالقرآن الكريم وبالعسل. نعم. يعني واش الفقهاء في المغرب، ولا بغينا نهضروا على الوضع ديال السي الحديدي، واش الامور يعني الماديه ميسوره، وشنو هي المداخل ديالكم يعني باش يعرفوا الناس شكون منين كتخلصوا، واش كاين محسنين، واش كاين الوزاره الى غير ذلك؟ هو في الحقيقة كما هو معروف يعني هذا الأمر هذا يعني واضح بين أن الآئمة في المغرب عندهم واحد المنحة يعني متواضعة جدا جدا من وزارة الأوقاف، والنسبة الأخرى هي من طرف بعض المحسنين إن كان هناك محسنين، وإلا يعني كيصبح الإمام هو كثيرا ما يصبح يعني عالة على المجتمع وعلى كثير من الناس، إن لم يكن له يعني تكون له يعني نوع من الزهد ونوع من الكرامة، وإلا فسيصبح يعني يمد يديه إلى الناس. إن ربك من بعدها لغفور رحيم. وحقيقة أنت كما ترى الحمد لله هناك جوائز قيمة، وهناك شهادات أخرى لم تكن هنا في الرافعة. يعني الحمد لله كاين جائزة محمد السادس للقرآن الكريم، جوائز أخرى في عهد الحسن الثاني رحمة الله عليه، جوائز أخرى محلية من جمعيات ومن مجالس علمية في الوطن الحبيب، جوائز خارج المغرب كما ترى من تونس ومن دول شقيقة. والحمد لله هذا كله هي الجائزة الكبرى التي نتمناها، هي أن نكون في أعلى عليين مع الذين يقرؤون القرآن ويرقون به في جنات النعيم إن شاء الله تعالى. على ذكر القرآن ونختموا بهذا السؤال، علاش من سن حفظتي القرآن؟ أنا حفظت القرآن الكريم حوالي 11 سنة، يعني حوالي ما بين 10 11 سنة صويرة في النواحي الصويرة، يعني في قبيلة الركراكة، ومن ثم انطلقت بحمد الله تبارك وتعالى إلى حفظ رسم القرآن وعلومه وما يتعلق به إلى حد الآن، ولا زلت أدرس الحمد لله. شكرا سي الحديدي على سعة الصدر ديالك. شي كلمة أخيرة للمشاهدين الكرام؟ أسأل الله عز وجل أن يبارك لنا في هذا الشهر الكريم، وأن يعيننا على صيامه وقيامه، وأن نصومه إيمانا واحتسابا، وأن نتحلى بالإخلاص حتى نكون من المتقين عز وجل، المتقين لله عز وجل، لنحقق قول الله عز وجل: لعلكم تتقون أياما معدودات.